إذا اليوم حبوب بتنطروا مباراة ثأر، بينما فريق بلاط عم بيطلع لتعزيز سجل انتصاراته ل 12 انتصار على التوالي. رح نشوف نحن وياكم إذا حبوب رح يوقف بوجه بلاط ويخفف هالمسيرة التصاعدية السريعة للفريق الجبيلي فريق بلاط. مباراة عم بيقودها الحكم الدولي حنا الزيلع، عم بيعاونه الحكم الدولي الياس وهبي، المسجل ميلاد رعد، حكمي الخطوط توني جريس وربيع خوري، ومراقب المباراة توني غانم. أول نقطة لحبوب من توقيع الروسي كيزيليف، اللاعب الروسي رقم 6 بصفوف فريق بلاط. اليوم فريق بلاط معتمد بشكل كبير على هاللاعب اللي يعد واحد من أفضل لاعبين الأجانب بهالموسم، صاحب مستوى ثابت، أرقام ثابتة. محمد الحاج بحضرها أونلبك اللاعب الكرغزستاني. كيزيليف مرة تانية، طابة بعدها خارج الملعب، لك نقطة جديدة لبلاط اللي بيتقدم 2-0. كمان نقطة جديدة، 3-0. 1-3. ارسال مع موسى، ارسال ناجح. 2-3. مذكر انه مدرب فريق بلاط هو اللاعب الدولي السابق إيلين نجار، ومدرب فريق حبوب الكوتش روني فرح. موسى عن جديد، ارسال بعيد خارج الملعب. 4-2. جيسون نجار، jump serve. فادي بردان للاعب اونولبيك، وضعيف كتير كانت من اللاعب الروسي. 3-4. ارسال مع محمد الحج، اللاعب صاحب الخبرة بال volleyball. جيسون بيستقبل، بحضر لفراس. بعد الطابة، بعدها جو لفراس. اليو ابي صالح و block، block ممتاز كان من ناحية محمد الحاج، جيسون، فراس، اونولبك مجددا، block رائع. روني حضر لفادي، اونولبك defense قوي. فراس كمان مرة جديدة، كيزيليف. طابة بعدها بالملعب، جيسون، حلوة من جيسون كانت الطابة. اليو ابي صالح، jump serve، روني لفادي، اونول بيك. 5-5 التعادل. ارسال بالشبك، نقطة لصالح بلاط. كيزيليف اللاعب الروسي على الارسال. بيوصل روني، بيستقبل لفادي، فادي لروني مجددا. موسى بيحضرها لفادي، بيرفعها لأونول بيك، touch و كيزيليف بيخطئ باستقبال بالتصدي لهالكرة. روني بعده على الارسال، روني ضو، جو ابي انطون بيشيلها بطريقة جيدة جدا. كيزيليف، روني، فادي بيرفعها، اونول بيك، block دفاعي، بعد الطابة بعدها موسى، و block كمان جديد من فريق بلاط داخل الملعب. هالمرة اللاعب الكرغيزستاني بيكسر block بلاط، بيخرق block بلاط وبيسجل نقطة. روني كابتن فريق حبوب. جيسون حضر لفراس. كيزيليف بيلاقي بوجهه block من حبوب، block رائع كان، double block كان على كيزيليف. ارسال بعده مع روني كابتن الفريق. 8-6 النتيجة. اللاعب الروسي مجددا. برافو يا جو، نقطة لجو هاشم. 7-8. جو على الارسال. اوه كمان block من جوزيف ابي انطون، لوحده طلع block جوزيف ونجح بالتصدي لهالكرة. 8-8. ارسال بعده مع جو هاشم. مباراة دايما مثل المباريات، كل مباراة بتجمع بين فريقين جارين بيكون فيها نوع من الحساسية، نوع من التحدي الداخلي بين أبناء المنطقة. هيدي كبسة كانت داخل الملعب. الإرسال مع جورج من نادي حبوب. 9-8 بيتقدم. مارسيل مع جورج. حبوب متقدم بنقطة 9-8. جيسون استقبال عاطل جدا من جيسون، ولكن لحسن حظه كبسة محمد الحاج كانت عاطلة أكثر من استقبال جيسون. سرع محمد بهالكبسة، ولكن يبدو الحكم بيقول انه الطابة لمصلحة حبوب. اذا نقطة لحبوب. الارسال بعده مع جورج. جيسون فراس كابتن الفريق داخل الملعب، كبسة كيزيليف. جورج بعده على الارسال. Time out. إذا عودة للمجموعة الأولى من هالمباراة اللي عم بتصير بمجمع ميشيل سليمان. جورج بيونس بعده على الإرسال من ناحية حبوب، متقدم 3 نقط 11-8. جوزيف بو أنطون لكن block ناطرو. فراس مرة الثانية لجوزيف، هالمرة الثانية ثابتة كانت عن جوزيف أبي أنطون. 9-11. فادي خلفية رائعة لأونولبك، pass pass كان بالمسطرة من فادي، pass خلفي لأونولبك. 12-9. فادي برضان، جيسون لفراس، بحضرها كيزيليف، رائع كيزيليف رائع. فراس، جيسون، حلو يا جيسون من فوق ال block. جيسون بياخذ نقطة لبلاط، الفرق نقطة. 11-12. ارسال مع فراس كابتن الفريق. بعده الجمهور عم بيتوافد على ملعب ميشيل سليمان لمتابعة هالمباراة. حلوة كتير يا محمد الحاج، طيبة لأبو حميد. موسى موسى على الإرسال. حبوب متقدم بنقطتين، 13-11. شربيل، جيسون، block out. 12-13. جيسون نجار، الابن الأكبر للمدرب إيلي النجار. إرسال قوي كتير. زخيا اللاعب الليبرو كان على الاستقبال، وأونولبك من فوق جو وإليو أبي صالح بيسجل نقطة من كبسة من فوق ال block. كان عالي كتير اللاعب القرغيزستاني. محمد شربل، اوه دغري بردها كيزيليف، ما بينام على كبسة اللاعب القرغيزستاني، برد له اياها دغري على كعبة، على كعبة. 13 14، ارسال مع اليو ابي صالح. موسى على الاستقبال، فادي بحضرها، روني كابستو تنشيل، زخيا لفادي. ثنائي رائع، لعبة حلوة كتير بين فادي بردان وجورج بيونس. اونولبيك، حبوب متقدم نقطتين. قوية كتير جيسون بيستقبلها لفراس لجو هاشم، طابة بعدها زخيا لفادي كمان لورا. فادي عم بيعمل شغل كتير كبير بالتمرير، كل باساته عم بتكون مزيبقة بالمسطرة. 16-13. قلبك قوية جيسون، برافو جيسون، استقبال رائع كان. وكيزيليف طابة بعدها، بعدها زخيا بحضرها للاعب الأجنبي مرة تانية جو. اللي عمله جيسون كتير ذكي، موه كأنه عم يكبس ورجع ردة خلفية لجو اللي فاضي من أي block، بكل سهولة بسجل نقطة لبلاط. كيزيليف 14-16، فريقين عم بيلعبوا بمستوى متقارب جدا. واضعانه كان هالارسال خارج الملعب بشوي بشوي مش كتير. روني ضو كابتن الفريق. لشربل الليبرو، فراس بحضرها لجو، فادي مرة جديدة لأونول بيك، شربل بخلصها لفراس، كيزيليف. وجو هاشم بكل ذكاء، بكل ذكاء على الشبك. 15-17. طبل والزمر للجو خبره. بين الدربكة والطبل والزمر، الملعب والعان، المباراة والعانة. اونول بيك، جو، جو defense كان سيء من جو. 18-15. 18-15، جورج بيونس. خارج الملعب كان جو. كل الفرق بال final 8 راح تكون مختلفة تماما بأدائها ومستواها عن الدور الأول. كل الفرق، الجهاز الفني اشتغل على نقاط الضعف، حسنها. كل الفرق جاهزة، كل الفرق حاضرة. اليوم الأول بلاط المتصدر عم بيلعب مع صاحب المركز الثامن اللي هو حبوب، والثاني بيلعب مع السابع، والثالث مع السادس، والرابع مع الخامس. وبعدين كل المباريات كل الفرق بتلعب ضد بعضها. Block من محمد الحاج على كيزيليف. Timing رائع لمحمد. 20-16، حبوب بالذهاب غير حبوب بال final 8. 3-0 كانت نتيجة الدور الأول لبلاط، بينما حبوب هلا متقدم 4 نقط. ما حدا بيعرف لوين رايحة هالمباراة، ما حدا رح يتخلى عن لقب البطولة بسهولة شو ما كان مركزه. جيسون فادي بخلصها، زخيا بيحضرها لأنولبيك. رائع هاللاعب اليوم، مبسوط كتير، رفقاته مبسوطين، جمهور حبوب مبسوط، فريقه عم يتقدم ب5، 21-16. فادي بردقان اللاعب الخبير على الارسال، و time out للمدرب إيلي نجار. إذا حضور اتحادي لافت اليوم لهالمباراة. نائب الرئيس، نائب رئيس اللجنة الأولمبية اللبنانية أسعد النخل، محاسب الاتحاد ناجي باسيل، مدير المنتخبات الوطنية رئيس نادي بلاط ميشيل فرح، رئيس لجنة التواصل والإعلام رئيس نادي حبوب ربيع خوري، روي سمعان، توني شربل. حضور اتحادي لافت. أكيد إذا بعد في حدا هودي اللي مبينين قدامي هلا عم بيتابعوا المباراة، إضافة لجمهور كبير، جمهور كبير. كانت بعيدة من جيسون هالطابة. حبوب عم بيتقدم لحسم الشوط الأول 22-16. فادي بردان، مباراة ولا أجمل، ولا أجمل. بعدها كيزيليف بخلصها، و touch out، touch out. 17-22. مواجهة مثيرة رائعة مليئة بالتحدي. بالحياة بيقولوا الجار للجار، بالملعب الجار ضد الجار، الجار ضد الجار. مارفن نجار كمان على القافية، شو حلوة. فادي موسى، نقطة لحبوب. 23، حبوب عم بيقرب، حبوب عم بيقرب، نقطتين بيفصلوه عن المجموعة الأولى. موسى، موسى، jump serve قوي خارج الملعب. 18-23، فرصة لبلاط يرجع لجو المجموعة. جيسون معروف ارسالاته قوية، تنشوف رح يخاطر او ما رح يخاطر. رح يخاطر، قوية روني على الاستقبال لفادي. 24-18، 24-18. حبوب، فرصة كبيرة لحبوب. محمد الحاج هل ينهي هالمجموعة؟ شربل، مارفن، جو، منيحة لجو، نقطة لبلاط. 19-24. كريم السعيد من فريق بلاط بيدخل يضرب هالإرسال. كريم، موسى لفادي، لاروني، block out بينهي المجموعة الأولى 25-19 لحبوب. بأخبار حلوة لفرق وأخبار بشعة لفرق تاني. Final 8 مختلف تماما عن الدور الأول. كل الفرق بحلة جديدة، ب look جديد رح تبين. بلاط المتأخر بمجموعة، رح نشوف المدرب إيلي النجار كيف رح يتعامل مع هالوضع. كان مفاجئ له الشوط الأول ينتهي لمصلحة حبوب. ارسال مع جاك مينا من نادي بلاط. روني عاطلي كان الاستقبال. فادي اونولبيك، دائما نفس اللعبة، نفس اللعبة، دائما فادي بمرر pass خلفي لأونولبيك اللي بيكون ناطر. اليوم فادي بردقان عم بيقدم مباراة كتير حلوة، نادرا ما تمريراته عم تكون خاطئة، دايما دقيقة حساسة خطرة. سيل مع فادي لجو، بيستقبل فراس كيزيليف. اوه كمان كيزيليف، block على كيزيليف. جرب شربل الليبرو، شربل ديب انه يخلص الطابة، ولكن كانت بعيدة عنه، بعيدة بعيدة. فادي بردان 2-0. جيسون فراس، برافو يا فراس، ذكية من كابتن الفريق. ارسال مع الكابتن، 1-2. موسى بعد الطابة، بعدها جو بيخلصها، كيزيليف بيوصلها. يا سلام يا سلام على فادي اليوم، فادي اليوم رائع رائع. مرة لأونولبيك، مرة لمحمد الحاج، مرة لروني، عم بيوزع الأدوار. مايسترو اليوم فادي، مايسترو. 3-1. إرسال مع موسى. قوية كثير كانت من موسى. فراس لجيسون، اوهو! روني ضو ومحمد الحاج، double block هجومي رائعين. حبوب اليوم رائع، كلمة حق تقال، حاضر للمباراة بشكل كبير. ارسال مع موسى، 4-1 حبوب. جيسون كانت ذكية من فراس. 2-4. جيسون، وهيدا ace لجيسون. جيسون عن جديد، jump serve. موسى بيستقبل لفادي. هالمرة كيزيليف ناطره لأونولبك. مواجهة كرغزستانية روسية على الشبك، بتنتهي روسية بامتياز، بامتياز 4-4. موسى بيستقبل لفادي، طابة بتتخلص، بيقول الحكم في خطأ كان على بلاط، تروح الطابة لحبوب. ارسال مع محمد الحاج، 5-4. لجو فراس، جو مجددا، طابة بعدها، جورج بحضرها خارج، في touch، في touch على لاعب بلاط، نقطة لحبوب. ارسال بعده مع محمد، 6-4. جيسون لفراس كيزيليف، ونقطة من هالكبسة لكيزيليف. أرتم كيزيليف. اليو أبي صالح، 5-6. موسى أونولبك، روني فراس بيحضرها لكيزيليف، وهيدي كانت touch out كمان لمصلحة بلاط. 6-6. مباراة رائعة رائعة رائعة. موسى لفادي لروني، روني كبسته بالشبك. بلاط بيتقدم 7-6. اليو ابي صالح لروني، فادي لروني، هالمرة روني بيصلح غلطه، بيصلح غلطه بهالكبسة. 7-7. اونولبك jump serve قوي كتير خارج الملعب. كيزيليف كمان معروف برسالاته القوية، كيزيليف قوية داخل الملعب، وهيدا ace، هيدا ace للاعب الروسي. من اصعب الارسالات اللي ممكن تكون، اللي بتجي على زوايا الملعب. مرة جديدة رح يجرب كيزيليف، يمكن نفس المحل، هالمرة الشبكة كانت بالمرصاد. ارسال خاطئ، ينتقل لروني ضو كابتن حبوب. 8-9. جيسون، جيسون حلوة يا جيسون. الحكم بيقول، الحكم بيقول النقطة لحبوب. روني بعده على الارسال. فراس كيزيليف، اونولبيك بخلصها. اوه حلوة حلوة حلوة. 10-9 لبلاط. جو هاشم. 11-9 لبلاط. ارسال بعده مع جو. فادي، روني، block رائع من جيسون. روني بيوصلها، جيسون عن جديد لفراس، وجيسون بيضرب. يا سلام، بعدها defense ممتاز. Touch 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 على اللاعب 3 على جاك مينا. 10-11. ارسال مع جورج بيونس. وهيدا سوء تنسيق بين شربل وبين جيسون، بتخسر بلاط نقطة والتعادل 11-11. ارسال دايما مع جورج بيونس. جيسون، فراس، جيسون بيضرب، بفش خلقه بهالطابة، بفش خلقه وبفش خلق جمهور بلاط. جاك مينا على الارسال. روني، فادي موسى بيطلع طلعة، طلعة بطل، ما شاء الله عليك، من طلعته مبين فيها نقطة، نقطة غالية غالية. التعادل 12-12. فادي بردان لاعب الخبرة، فادي لاعب الخبرة اليوم عم بيقدم مباراة كبيرة. جو لفراس لجيسون، block block، كمان block تاني خارج الملعب، block out بيستفيد منه بلاط، نقطة جديدة، التقدم نقطة. كابتن الفريق فراس لموسى، فادي بعدها كمان ضياع، ضياع للمرة الثانية، سوء تفاهم بين لعيبة بلاط، عم بيستفيد حبوب بنقطة. ارسال مع موسى، إيهاب الزنط، من جهة حبوب بيدخل موسى، بيظهر إيهاب على الإرسال دغري. لا جيسون، جيسون مجددا بياخذ نقطة، بياخذ نقطة جيسون. شو راح يعمل بلاط بهالمجموعة؟ شو راح يعمل حبوب؟ جيسون jump serve قوي لإيهاب، استقبال رائع لإيهاب. اونول بيك داخل الملعب من فوق ال block. محمد الحاج على الارسال، التعادل، فريقين ماشيين خطوة خطوة، مشنكلين بعضهم بالنقط وماشيين. وهيدي نقطة، هيدي نقطة لإليو أبي صالح. 15-14. إليو على الإرسال. زخيا، روني، بعدها بعدها زخيا لفادي لروني، كانت صعبة على روني. جيسون بيوصلها، فادي، أنول بيك خارج الملعب. الحكم بيقول في touch. نقطة لحبوب. اونولبك jump serve قوي كتير. جيسون، جو، روني خارج الملعب. كبسة اونولبك خارج الملعب. بلاط عم يتقدم بنقطة. مستوى أكثر من متقارب. كيزيليف كانت خاطئة من كيزيليف، إرسال تلبك فيه. 16-16. كابتن روني، جيسون، فراس، جو، touch على جورج بيونس من نادي حبوب. نقطة لبلاط، تقدم نقطة. 17-16. بعدهم الفريقين عنيدين صلبين. زخيا، البيك داخل الملعب. داخل الملعب. بلاط عم بيعترض، ولكن الحكم قال كلمته. الحكم الدولي حنا الزيلع بحط ثقته بحكم الخط ربيع خوري. وهيدي نقطة جديدة، محمد الحاج. block هجومي لمحمد، نقطة لحبوب. time out او لا، ما في time out، تبديل. مارفن نجار اللاعب الناشئ الابن الاصغر لإيلين نجار المدرب عم بيدخل. جورج بيونس، جو، مارفن، touch كانت على مارفن، touch على مارفن. time out بيطلبوا إيلين نجار بسرعة. time out بينتهي. إيلي نجار عم بيحاول يستدرك الامور قبل ما تفلت من ايده. جو هاشم، مارفن لخيو جيسون، نقطة نجارية بين الموزع والمسدد. جاك مينا، فرق نقطة لحبوب، بلاط 18، حبوب 19. زنط لفادي، اونولبيك، ما هذا يا اونولبيك؟ 20، ودايما الارقام بال20 غير الارقام بال19 وبال18 وبال17. 20 يعني المريض عم بفوت على غرفة العناية الفائقة. فادي، جيسون لمارفن، حلوة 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 لإليو أبي صالح. 19-20. مارفن لإيهاب لفادي، أنولبك، دغري بالمدرب إيلي النجار. 20-20، 20-20. مارفن لإيهاب، محمد لإيهاب، أوه. time out لروني فرح. حبوب 22، متأخر بنقطة حبوب. بلاط بده يحسمها، حبوب بده يرجع، نحن ناطرين. اوه مش بوقته ابدا، مش بوقته يا موسى. ماذا فعلت يا موسى؟ اعطيتهم ال set point لبلاط يا موسى. وجيسون، جيسون بده يعمل jump serve، ما راح يرحمون، ما راح يرحمون. موسى لفادي، محمد الحاج. 23-24، ما في شيء انتهى، ما في شيء خلص، كله على ارض الملعب بيصير. 23، لا، 25-23 لبلاط. ارسالين، اخر ارسالين من حبوب كانوا خارج الملعب، عطوا المجموعة الثانية لبلاط. 25-23، مجموعة بمجموعة. إذا بكرة بتستكمل المرحلة الأولى من الدور الثاني، دور ال final 8، بكرة الساعة 7:30 الأنوار بيلعب مع الشبيب البوشرية على ملعب مجمع المر. كمان بكرة الساعة 7:30 على ملعب نادي حماة سبيد بول شكا مع الرياضي القلمون. وكمان بكرة الأربعاء على ملعب البترون الساعة 7:30 مباراة الشباب البترون والإنعاش قنات. أما بعد بكرة الخميس ختام المرحلة الأولى على ملعب فؤاد الشاب يلعب النجوم جوني مع الرسالة السرفند الساعة 7:30. والساعة 9:30 نهار الخميس أيضا الزهرة المينا مع المشعل كسبة بملعب المينا. إذا هودي مباريات المرحلة الثانية من المرحلة الأولى من الدور الثاني. عودة إلى المجموعة الثالثة، الإرسال مع فادي بردان. أول لقطة لحبوب. فادي شربل، فراس كيسيليف من فوق ال block، فوق موسى، فوق محمد، فوق الكل. فراس، موسى، جيسون لفراس مجددا، block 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 من حبوب اللي بيتقدم 2-1. الارسال مع موسى. ذكر مباراة الذهاب فاز فيها بلاط 3-0 بطريق انتصاراته ال11 بالدور الاول من دون اي خسارة. هل رح يلاقي اليوم بلاط خسارته الاولى ام رح يواصل مسلسل الانتصارات؟ كيزيليف، فادي، روني، اليو ابي صالح وجيسون نجار، double block هجومي ما بيرحم. 2-2. قوية ولكن بالشبك كانت طابته لجيسون. ارسال بالشبك، تقدم لحبوب. محمد الحاج. اكيد اعصاب الفريقين تلعب دور كبير بهالوقت. اليو ابي صالح، 3-3. اليو ابي صالح على الارسال. موسى لفادي، اونولبك، كيزيليف، block رائع لكيزيليف، block هجومي. اليو ابي صالح بعده على الارسال. 4-3. زخيا لفادي، روني، هالمرة روني، هالمرة روني كبسته ما بتنشيل. 4-4، كمان بداية متكافئة بين الفريقين الجارين. اونولبيك كاد انه يوصل، وصل بصعوبة ولكن وهيدا touch out، touch out على حبوب. 5-4. كيزيليف موسى لفادي لروني، كمان روني بيستفيد من هالطابة. touch out على بلاط. 5-5. روني لجو فراس كيزيليف، ما حدا مغطى ورا ال block، ما حدا مغطى ورا ال block، مساحة فاضية. جو هاشم على الإرسال. تقدم صعب بطيء للفريقين ولكنه مهم جدا لأي فريق ممكن يوصل لل 25 بالأول، قد ما كانت المسيرة بطيئة. فراس بحضرها لكيزيليف، اونولبيك، موسى لروني، جيسون. اوه، ثلاث لاعبين عم يتفرجوا على الطابة عم تنزل بيناتهم، بيطلعوا ببعضهم، ما حدا مصدق. جو هاشم على الارسال، بلاط متقدم بنقطتين. خارج الملعب بشوي كان هالارسال، بشوي. جورج بيونس. 6-7. جيسون فراس، جيسون عن جديد، بعدها جورج بخلصها بتوصل. جاك، جيسون، روني كمان بخلصها لفادي، خلفية لأونولبيك، touch out، نقطة لحبوب. جورج لجيسون، شو هيدي الطابة؟ هيدي جاك استعرض فيها هالطابة، موه بده يضربها باليمين، رجع نزلها بالشمال. كثير حلوة كانت، ذكية من جاك. موسى لفادي، أنولبك من بعيد، حلوة كثير كانت هالكبسة. تعادل 8-8. فادي بردان، فراس بحضرها لكيزيليف، touch out. 9-8 لبلاط. كابتن فراس لموسى، فادي بحضر لموسى عن جديد، كمان touch out، نقطة جديدة لبلاط. 10-8. زخيا لفادي، اونولبك، طابة بعدها فادي كمان خارج الملعب، خارج الملعب كانت من اللاعب القرغيزستاني. time out لل coach روني فرح. عودة للمجموعة الثالثة، بلاط متقدم 11-8. مباراة بقيادة الحكم الدولي حنا الزيلع، بعيونه الحكم الدولي الياس وهبي. فراس، اوه ace لفراس. بلاط عم بيعمل شغل كبير بهالمجموعة. مرسيل بعده مع الكابتن، تبديل. فراس، زخيا، فادي، بعدها block ممتاز. اونولبك، touch out، touch out. 9-12، فرق 3. إيهاب على الإرسال. كيزيليف كمان، كمان نقطة لكيزيليف. 13-9. فادي، انولبك بعدها، بعدها، برافو من روني. نقطة لحبوب، 10-13. محمد لجو، استقبال عاطل، استقبال عاطل من جو بكلفه نقطة. الاستقبال العاطل بكلف نقطة. 11-13. وهيدا ارسال اعطل من الاستقبال العاطل من محمد الحاج. 14-11. اليو ابي صالح. اليو، ايهاب لفادي، روني داخل الملعب من روني، كبسة حلوة. 12-14، الفرق 2. اونولبك، قوية لجو، فراس بحضر لكيزيليف خارج الملعب. عم بيطالبوا ب touch لاعبي بلاط. بطاقة صفراء. انذار للمدرب إلين نجار من الحكم حنا الزيلع. أنول بيك عن جديد، جيسون بعد الطابة لفادي، بحضرها لأنول بيك مجددا. نقطة لحبوب. التعادل، برجع المجموعة من الصفر، 14-14. كمان قوية جيسون، استقبال رائع لفراس جو. اوه touch واضح، touch واضح على الشبك. نقطة لبلاط، كيزيليف على الارسال. قوية كتير إيهاب لزخيا. أونول بيك touch out، touch block out. 15-15. إذا هيك مبلش ال final 8، كيف رح يكون آخره؟ روني كابتن حبوب. سيل مع جو. بلاط متقدم بنقطة، 16-15. زخيا لفادي لأونول بيك، رائع، عم بيطلع عالي كتير أونول بيك فوق الدفاع، فوق حائط الصد. كمان تعادل. جورج بيونس، جيسون، فراس لجيسون مجددا، روني، إيهاب، نقطة لحبوب. شربل ديب الليبرو حاول يخلص الطابة ولكن كانت بعيدة عنه، بعيدة. الارسال بعده مع جورج بيونس. مباراة حلوة كتير، مواجهة مثيرة، مثيرة جدا. جيسون لفراس من فوق، من فوق كيزيليف من العليلة. كمان تعادل. جاك على الارسال. عاطلة كانت من محمد، وعاطلة كمان من كيزيليف. شو كان بدك اهون من هيك طابة يا كيزيليف؟ شو كان بدك اهون من هيك طابة؟ لاعب بخبرة اللاعب الروسي كيزيليف كيف ممكن يخسر هيك طابة سهلة وفريقه بأمس الحاجة للنقطة؟ حبوب متقدم. جيسون لفراس لكيزيليف، بعدها touch على إيهاب الزنط. touch على الشبك. 18-18. فراس لإيهاب، فادي، إيهاب مجددا، شربل بيخلصها لفراس. كيزيليف، اوه كيزيليف. ارسال مع الكابتن بعد مرة جديدة فراس زخيا، فادي، اونولبيك ضعيفة، جيسون، اوه محمد الحاج، محمد الحاج، يا حاج، رائعة من الحاج، block هجومي. 19-19. خارج الملعب، خارج الملعب. time out لل coach إيلي النجار. حبوب متقدم نقطة، الارسال مع ايهاب. فراس بحضرها لجيسون، طابة بعدها ايهاب بخلصها لفادي. شربل لفراس، جيسون بالشبك، جيسون بالشبك. 21-19. إيهاب لشربل لفراس، أنولبك، أنولبك جايته على طبق من فضة هالطابة، طبق من فضة. اوه time out سريع تاني للمدرب إيلي النجار. حبس أنفاس بشكل منقطع النظير. 22-19. حبوب مصر مصر بده ينهي المجموعة الثالثة. أما بلاط فمصر مصر مصر 3 مرات انه ما يخليه. جيسون، فراس، هذا ال block كان على كيزيليف. جيسون هالمرة ينجح حيث يفشل كيزيليف. 20-22. عم شوف رئيس نادي بلاط ميشيل فرح ورئيس نادي حبوب ربيع خوري عم يتابعوا المباراة. كلنا بنعرف كل واحد شو في بقلبه، شو بيتمنى. جيسون تضرب بجيسون والطابة رايحة برا من حسن حظ أونولبك وفريق حبوب اللي بيتقدم 23-20. محمد الحاج على الارسال لجو فراس. اوه و block out، block out. 24-20، 24-20، set point لحبوب. هل رح ينهيها محمد؟ جو لفراس لجيسون، بعدها فادي بيحضرها. واللاعب اونولبيك بينهي المجموعة الثالثة 25-20، حبوب 2 بلاط 1. نحن وياكم نرتاح شوي لننتقل للمجموعة الرابعة. المجموعة الرابعة اللي متقدم فيها حبوب 2-1. وصل لحد هلا اللاعب لاعب الكرة الطائرة السابق جو صليبة. جو اللي من وقت لوقت بيعاوننا شوي بالتعليق، رح ناخذ رأيه قبل ما يغادر على الشمال لأنه كمان مشغول. بس جو، كيف عم بتشوف المباراة اليوم؟ Bonsoir، كيفك؟ والله مباراة حماسية كثير، وتفاجأت انه حبوب عم يلعبوا كثير، فريق حلو يعني متناسقين مع بعضهم، عم بيقاتلوا كثير، بينما فريق بلاط عملوا ضياع، واللاعب الاجنبي عنده بلاط هاته معصب ما بعرف شو هو. يلا ان شاء الله هلا بترجع بتصير اللعبة احلى. انا متوقع 3-2 تروح اللعبة، يعني يا 3-1 يا 3-2 كنت. هلا بدنا نشوف مفاجآت تنشوف الشوط الرابع. يعني إلي النجار هلا شو ممكن يكون حط استراتيجيا او خطه برايك؟ بده يلعب block قد ما فيه، ما عم بيكون ال block فعال، والتوزيع يعني بده يظبط، يعمل فنتات بالتوزيع، اللعيبة بدها تكون جاهزة. اللعيبة عم بيعطي ال passeur عم بيعطيهم باسات، ما عم بيطلعوا يشوطوا اللعيبة، بتحس اللعيبة كانهم مجمدين معصبين. اذا ضلوا هيك ما بيقدروا، بتروح 3-1 يعني اللعبة. جو، بداية ال final 8، شو يعني بهيدا الماتش فيها تعطينا صوره عن شكل هالمرحلة وتحضيرات الفرق المختلفة تماما عن الدور الاول؟ اكيد اكيد، الفرق كلها هلا عم بتجهز حالها من جديد، وفي فرق عم بتجيب لعيبة، عم بتغير لاعبين اجانب، يعني بدها تكون البطولة كثير حلوة ان شاء الله. ان شاء الله. جو، نحن اكيد نتمنى تنضم لنا دائما لانه نستفيد شوي من الخبرة اللي عندك اياها، وانت محبوب كمان بتعليقاتك، و اذا دائما بتحب تضل معنا اهلا وسهلا. انا ما بدي ازركك، بتحب لما بنحضر شوي بنشوف ال game وبنشوف شو كيف بيلعب. مين اللي عم بيلفت لك نظرك اليوم باللبنانيه؟ اللبنانية عندك الموزع تبعون حبوب، يعني كان كثير منيح. فادي بالفعل ممتاز، ممتاز فادي. فريقه كثير طابات، عم بيشغل الفريق كله بطريقة يعني عم بيضيع ال block، عم بيلعب سريع، السريع تبعه كثير منيح، بينما السريع عند بلاط ما عم بيكون موفق. وانت بتعرف السريع هو اللاعب السريع هو اللي هو اللي بيربحك طابة. فادي عم بيعرف يستغل هالظرف، ولعيبته كلهم يعني عم بيدافعوا، عم بيلعبوا مجموعة حلوة. بالفعل حبوب كثير عم بيقاتلوا حبوب. يعني اذا بضل الوضع هيك في خوف على بلاط، يعني في يعني اكيد ما يعني هيدي طابة ما في يكون اول وما كله وارد، يعني هي طابة الكره الطائرة يعني كلها بتبرم، خصوصا ديربي جبيل دائما هيك في شوية حساسية، ما في مجال يعني، بس تغلط خلص بدك تخسر. ليك لعب هلا سريع ربح، عندك لعيبة سريع بدك تلعب سريع، بدك تعمل فنتين تربح، طالما عندك لعيبة جاهزين بدك تحركهم ولا بتخسر. صح. 2-2 نتيجة. جيسون ارسال قوي. هذا الاستقبال الخاطئ بيعطي نقطة تلقائيا للفريق الخصم. يعني هلا جابها شو اسمه ابي صالح للطابة، الشوط الماضي روح كم طابة، يعني طابة سريعة كان بلا block، حرام يعني في طابات، يعني ما اللاعب اذا بيعمل back up لحاله بيقول كيف انا ضيعت طابات وطابات اصعب عم جيبها. حتى اللاعب الاجنبي بالاخص بالشوط هيك ضيع طابة كثير خفيفة، فاجئته يعني، ما هيدي هي بتصير اللعبة، بدها تركيز دائما، ما فيك تفوت تركيزك. مع انه pass كثير حلو عطاه، كثير رائع، يعني زيبق له اياه مثل ما بيقولوا، شاطه out. بتصير. صاروا كابستين للاعب الكرغيزستاني ورا بعضهم برات الملعب. كانوا يعني الباسين كثير منيح، باسين منهم صعبين. باسين كثير مزبطهم يعني منيح. time out سريع لل coach روني فرح. اذا time out ال coach روني فرح بيخلص. تنشوف روني رح يجرب يحد من الزخم اللي عم يبلش فيه المجموعة الرابعة فريق بلاط. جيسون على الارسال، ارسال بالشبك. هيدي من فوائد ال time out وقت يكون اللاعب ملنص على عم بيوقف له الارسال، يعني عرفت كيف انه بهالطريقة هو عم بيحاول يلعب الارسال placé، ما زبط. اونولبيك قوية، كيزيليف block out. اذا لا، طابة لبلاط بيقول الحكم، لا حبوب عفوا. touch ضربت باللاعب الاجنبي، رجع ضربت ال block، ضربت بايده. لا هي كانت واضحة يعني، والحكم دغري انتبه للموضوع. اونولبيك لاعب معروف بارسالاته القوية. زخيا بيخلصها لروني، ايهاب بيوصلها، فراس بعد الطابة. اوه بعيد كثير، كانت بعيد كثير، ما في touch، ما في touch، ما في touch. وهيدا انذار للاعب القرغيزستاني، عم بيطالب ب touch على لاعب من البلاط. بدها شوية هداوة، شوية رواق. ارسال مع اليو بعده. حلوة كانت من فادي، ذكية كتير كانت، ذكية من فادي بردقان. عم نشوف شوية جو عم تشنج شوي عم بيزيد عرض الملعب، شيء طبيعي أكيد يعني فريقين ما بدهم يخسروا، بس شوية أعصاب مشدودة. مزبوط صحيح، دايما دايما بتصير هيك دايما. المهم تبقى تحت السيطرة أكيد. وهيدي نقطة لأونولبيك. 6-6. من قلبه هيدا اللاعب الكرغستاني بيقاتل على الطاولة كثير. روني هيدا block out كان، touch out كانت. بلاط بيتقدم بنقطة. كيزيليف، روني بيستقبل، زخيا، أنولبيك، فادي بيحضر للاعب الكيرغستاني. defense رائع من شربل، طابة بعدها لزخيا، زخيا لأونولبيك هاني. تعب لها كثير هيدي. عم بيحط جهد كبير اونولبيك بهالمباراة، يعني بده يبين التقصير بمحل ما. كيزيليف اللاعب الروسي، jump serve، روني بيخلصها لزخيا لإيهاب، بعد الطابة فراس لكيزيليف. حلوة هالطابة، كتير حلوة، كتير حلوة. اوه اوه، هيدي اجمل طابة، هيدي احلى طابة بكل اللعبة. صح. احلى طابة بالمباراة، مظبوط. 9-6، بلاط متقدم ب3 بالمجموعة الرابعة. حبوب متقدم بمجموعتين لمجموعة. ارسال مع كيزيليف. بياخد وقته. قوية زخيا. block out من جاك مينا. 7-9. ارسال مع جورج بيونس. حبوب بده يحاول يرجع للمجموعة. فرق ابدا منه كبير. 7-9. جيسون لفراس. كيزيليف بخلصها، روني لفادي. اونولبيك، اوه اوه رائع اونولبيك. فادي عم بيشغل الفريق كله على السريع ورا، عم مونشيت عم بيعطي منيح، مونشيت تبعينه passe. سمعيناه مايسترو قبل شوي، اليوم فادي مايسترو. جورج بيونس بعده على الارسال. خارج الملعب، خارج الملعب من جورج. مش أول مرة جورج بيعمل إرسال خارج الملعب. كريم السعيد. قوية كتير كانت برا، ولكن أنولبيك، أوه، مش عم بيتهدى أنولبيك، مش عم بيتهدى. فادي أحد نجوم مباراة اليوم، وهيدا block، هيدا block لإيهاب الزنط، block هجومي رائع. حبوب بيرجع لجو المجموعة 10-10، مش معقول. جو، شو عم تشوف بهالوقت؟ شو عم تتوقع؟ والله حبوب عم بيشيل الطابة من اخر الدنيا، عم بيشيل الطابة، خلص عم بيقاتلوا، بدهم يربحوا، عم خلص بدهم يعملوا المستحيل. بيقول لك اذا خسروا هيدا الشوط يمكن تروح عليهم. بياخذوا معنويات ساعتها فريق بلاط، ما راح يخلوهم ياخذوا الشوط، بدهم يعطلوا هيدا الشوط ليربحوا. هذا block من محمد الحاج، لعيبة حبوب بهالوقت كلهم نجوم عم بيكونوا. فراس خرج ودخل هلا مارفن، ما هيك مارفن الموزع على فريق بلاط. الحمد لله المدرب يعني الي جيسون لمارفن، اونولبك، برافو block رائع كان لبلاط. فادي لأونولبك خارج الملعب، خارج الملعب. بلاط بعيد ال 11-11. فريقين عم بيأدوا مستوى عالي جدا. جاك، هذا استقبال خاطئ كان من روني. نقطة لبلاط، 12-11. بتصور بال final 8 هلا رح نشوف الفرق كلها مستوى قريب لبعضهم، يعني بدنا نشوف مفاجآت، ما في فريق يقول انا بمركز اول ولا بمركز ثاني. بدنا ننسى الترتيب الماضي. اكيد اكيد، هلا كله بده يتغير، كله بده يتغير. هيدا block out، نقطة لحبوب. إيهاب، 12-12. مارفن كيزيليف، رائع يا كيزيليف. بكل المباراة الشوط الافضل لكيزيليف، يعني كان بكل المباراة هاي الشوط الافضل، طالع عليها من فوق ومسيطر على الطابة. مرتاح. ايه مرتاح. مميز مارفن، الشاب الناشئ مستقبله حلو. وين ما كان عم بيشوط اللاعب الكرغستاني، وين ما كان عم بيشوط من كل الاتجاهات، يعني ما عم يعني قليل تا يروح طابة مثل. محمد الحاج، 13-13، دايما التعادل. مارفن لخيو، اوه block من روني ومن جورج، double block رائع، هجومي ممتاز. نقطة لحبوب. الحكم بيقول في touch على لاعب من بلاط. حكم الزيح شو بيقول؟ حكم الثاني شو بيقول؟ حكم الثاني قال انه دقت باللاعب. نقطة لحبوب، بيتقدم بنقطتين. مارفن لخيو، برافو يا جيسون. بعدها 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 محمد بيوصلها، شربل لمارفن لكيزليف، touch out. بلاط متأخر بنقطة، في وقت، في وقت للفريقين. مارفن قوية من مارفن، روني استقبال لفادي، اونولبيك برافو يا شربل. فادي كمان لأونولبك، هالمرة مرتين على شربل، كانت قاسية عليه كتير. ثاني ايديهم لل block، البلوكين اعلى بلوكين بالفريق، اعلى اثنين block، يعني عم تحكي اللاعب الاجنبي وابي صالح، ما الطابة كيف متفاوض قريبه بيناتهم يعني. هلا بلش، هلا صرنا 16-14، ما بقى في ممنوع الغلط. يا سلام جورج بو يونس، يلعب block. 17-14، 17-14. Time out للمدرب إيلي النجار، فريقه متأخر ب3. عودة إلى المجموعة الرابعة النارية بين فريقي حبوب وبلاط. حبوب متقدم ب3، 17-14. بلاط ما راح يسكت له، ما راح يطمن باله غير ما يحسم هالمجموعة، ما راح يفكر بالتأخر، بده يفكر كيف بده يرجع يحسمها. حبوب بدوره بده ياخذ المجموعة ويرتاح. مارفن حلوة كتير يا أبي صالح، سريعة. 15-17. طابة بعدها جيسون كيزيليف لإيهاب، فادي لاروني، رائع فادي رائع. لعب له ال pass عطية لك وين على 4، يعني arc مشي، يعني فضلوا ال block. قصدي عم بيكون ذكي. هن كلهم ناطرين اللاعب الخلفي تيرجع يضرب الاجنبي. روني 18-15 حبوب. حلوة كثير كانت. سعيد شوط حلو عم بيشوط، سعيد كثير شوط حلو، ال pass كان كثير حلو. بعد ما انتهى شيء بهالمجموعة ولا انتهى شيء بهالمباراة. خارج الملعب كانت من اونولبيك. بلاط بيرجع 17-18. كيزيليف اوه جاك، جاك block رائع من جاك، بيعدل الارقام 18-18، 18-18. ما راح تخلص المباراة الا على الرقم 25. Time out. إذا 18-18. كيزيليف بده يجرب، كيزيليف يعزز أرقام فريقه. اللاعب الروسي. اللي مطلوب منه أكثر بهالمباراة، مطلوب منه أكثر. حلو كتير روني، استقبال عاطل. أوه! هيدي فراس تسرع فيها كتير. عفوا كريم السعيد. حبوب متقدم بنقطة. موسى موسى جيسون لمارفن كيسيليف، block out بعيد برات الملعب على المدرجات. شو هالمجموعة وشو هالمباراة، شو هالحالة كله. كريم السعيد على الارسال، دايما مع بلاط. روني لفادي لإيهاب. حكم بيقول portée، حكم بيقول portée. وهيدا touch out ونقطة لمحمد الحاج. والله فادي عم بيتعبهم، فادي عم بيضيعهم ليك، يعني ما متوقعين يلعب هيك سريع، وهي طابة كثير صعبة يلعبها مع، يعني بيعرف مين معه محمد الحاج، يعني بيطلع دغري بيلعب، يعني متفاهمين مع بعضهم بهاللعبة. تعبهم تعبهم فيها. فادي وروني ومحمد لاعبين خبرة، خضرمين يعني. فادي بيعرف شو بده. شوي كانت خارج الملعب لفادي. 19-21، 20-21. هلا لسجلوها الحكام، 20-21. جاك فرصة لبلاط يعدل النتيجة. بلاط متصدر بطولة لبنان XXL Energy. انول بيك. ما في block، ما في block، هين كثير علي يعني من فوق ال block طلع شاطر. ما في block. عارف قد ما يطلع ما راح يقدر يطلع له انه. وعندك شو اسمه ابي صالح كمان ما قدر يوقف معه. defense رائع كان من فادي بردان. يا سلام، لا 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 لا، محمد double block. محمد وروني لعيبة خبرة، محمد وروني يعني عم يلعبوا اثنيناتهم حلو. شو هال timing الممتاز. time out لإلي نجار قبل فوات الاول. time out، time out الفرصة الأخيرة كانت لإلي. لنشوف نحن وياكم مشاهدينا محبي الكرة الطائرة متابعي LNP Sports بلبنان والعالم، نحن وياكم من جبيل من مدينة الحرف. مارفن بعده block رائع اليوم، ال block block حبوب. اوه جيسون 4 طبات، 4 طبات كان من جيسون. صحيح، قرار صحيح. Match point، match point. ايهاب، مارفن. اوه شو عملت يا محمد الحاج؟ اروني. يعني حبوب اليوم محمد يعني، ومع عم تحكي مخضرمين كلهم، روني ومحمد وايهاب وفادي، يعني كل اللعيبة مخضرمين، برافو عليهم اليوم. بكل الاحوال صحيح حبوب كان قوي.